عليكم. اليوم جيت لكم ماسكات قماج وترطيب للجسم وكل الوصفات اللي تحتاج اي بنت جبتهم لكم اليوم. نتمنى يعجبكم، تبعوا معي الفيديو. اول ماسك عندي هنايا نيدو، معلقه ديال نيدو، معلقه ديال مايزينا، كنخلطهم، كنزيد عليهم العسل، معلقه ديال العسل، معلقه ديال العسل، كنخلطو، كنزيدو عليها الزبادي اللي هو طانون مسدود، هذا الماسك مبيض وفي نفس الوقت كيحيد الاثر ديال الحبوب، وفي نفس الوقت عاوتاني كيحيد الهالات من تحت العين. يعني هذا كتطبقيه على وجهك كامل، يعني حتى تحت العين تبقاي تطبقيه ليه. ماسك زوين، عنده نتائج زوينه. ولكن بعد المداومه، يعني ديما كنقولها لكم في اي فيديو، يعني الماسك كيبغي تداومي عليه باش يعطيك نتيجه زوينه. كتخلطيه بحال ما حتى تيتجانس الخليط مزيان، كيولي لك على شكل كريمي بحال ما هكا. كتبقاي تخلطيه مزيان حتى دوك الحبيبات ما يبقاوش، وكديريه على وجهك 15 دقيقه حتى 20 دقيقه، كل وحده والبشره ديالها. يعني غادي تخليوه في وجهكم حتى وكان ينشف نهائيا، ومن بعد كتغسلوه بالماء دافي وكترطبوا. هنا جيتكم عاوتاني بماسك اخر زوين اللي هو السدر. معروف السدر، معروف للبشره. كتاخدوا معلقه، كتزيدوا عليها معلقه ديال الزبادي، تخلطوه مزيان. السدر معروف للوجه، كينقي، كيحيد الخلايا الميته من الوجه، تنقي يعني من الداخل ديال لابو ديالك، كتحسي بها نيت نقيه. كتزيدي عليها ما ورد واحد شويه، كيولي على هذا الشكل. كتزيدي عليها زيت اللوز، زيت اللوز حتى هو زوين مرطب، كيحيد ديك الجفاف ديال البشره، كيخليهاش ناشفه، كيولي هكا على شكل كريم. حتى هذا الماسك زوين، كيرطب، كينقي كيف قلت لكم، غير هو المداومه عليه. نتمنى يعجبكم لي ماسك اللي كندير لكم. انا الماسك ملي كنديروه حتى تنكون نيت مجرباه، يعني وعاطيني شي نتيجه زوينه اللي كنجي نستعملو ونعطيه لكم باش تكونوا نتوما مرتاحين من هاد الناحيه. يعني ما تزعموش على اي حاجه، غير اللي بشرتها حساسه اللي خصها دير اتونسيون شحال من حاجه دار الوجه. يعني ما ديرش شحال من حاجه بحال النشا، بحال شي زيوت اللي كيكونوا قاصحين، بحال الحامض، بحال زيت الجوجوبا.
يعني كاينين شي زيوت اللي ما كيصلحوش للبشره الحساسه، ماشي بحال البشره العاديه، البشره الدهنيه، البشره الجافه، هادوك ماشي مشكل، هادوك كيداروا ليهم. هذا ماسك ديال لافوكا، بعد ما كتهرسوها بحال ما هكا كتبقاو نيت تمعكوها مزيان، خصكم تاخذوا لها الوقت نيت تشدوها وتخرجوها نيت من الثلاجه الا كانت في الثلاجه ديما ما تطلق شويه، تمعكوها بحال ما هكا تولي بحال العجينه كريم باش تكون سهله. الا بغيتو تطبقوا كيف قلت لكم هذا الماسك سهل، الا بغيتو تطبقوه على وجهكم خصكم يكون معوك بحال ما هكا مزيان. قلت لكم تخرجوه من الثلاجه قبل الصباح وتخليوه، خصو الوقت باش يلاه تطلق باش تولي على شكل كريم. من بعد ما هكا صافي كنخلطوه بحال ما هكا مزيان. من بعد ما ندير مع المكونات الاخرين غادي نزيد نمعكو مزيان باش يكون كريمي. كنزيدو عليه دانون، كنزيدو عليه زيت ارغان، نزيدو عليه زيت ارغان كنخلطو. كتطبقوا على وجهكم. هذا مفتيح تفتح البشره، هذا البشره الدهنيه والبشره الجافه وايضا البشره الحساسه، يعني غير لافوكا وزيت اللوز، زيت ارغان عفوا، ودانون. يعني دانون ما كاين فيها زعما هاد المكونات ما فيهم حتى شي ضرر للبشره الحساسه، يعني اي بشره يمكن لها دير هاد الماسك وتستعملو. ومازال نعطيكم ماسكات اخرين وقماجات وحتى ماسك ديال الرقبه والمناطق زعما المناطق الداكنه اللي كتكون في الرجلين في اليدين. طين ابيض معروف زوين للوجه، كناخذ منه معلقه نخلطو معاه معلقه ديال الزبادي، نديرو معاه معلقه ديال الزبادي كنخلطو. هذا زوين للوجه كيفتح البشره، كيحيد الازاله ديال البقع الداكنه والاثار ديال الحبوب حب الشباب. الا بغيتو تزيدوا ليه شي زيت ارغان، زيت اللوز، زيت الورد، زيت التين الشوكي، فيتامين او. انا غادي نزيد ليه هنا فيتامين او، نزيد ليه فيتامين او هنايا شي 2 قطيرات. جوج قطيرات راه كافيين بركه، ما تكتروش منه حيت هو راه مجهد على البشره. بعد ما كنخلطو بحال ما هكا كيجي كلاك شكل كريم. شوف كتطبقيه على وجهك المده ديال 30 دقيقه حتى ل 20 دقيقه، زعما من 20 دقيقه 30، يعني كل وحده والبشره ديالها
شحال كتاخد ليها باش كتنشف، باش ينشف ليها الماسك. انا كنخلي 30 دقيقه باش ينشف مزيان، بلا ما تحركي بلا ما تهضري بلا ما حتى حاجه، كتبقاي زاقي في بلاصتك حتى ينشف الماسك. كتكونسونطراي مع راسك، كديري موسيقى ولا كتفرجي في شي حاجه ولا كتشوفي تقراي شي حاجه، يعني كتاخدي الوقت ديالك ملي كديري الماسك ديالك. يعني ماشي كديري ماسك وتنوضي ديري هنا وتصايبي هذه وتشقاي هنا وديري هنا، خاصك تكوني جالسه وتركزي وتكونسونطراي مع راسك وصافي، تعطي وقت كامل للماسك. من بعد نمشيو ماسك اخر عاوتاني. اليوم ماسكات زوينين جيتكم جمعت لكم لي ماسك كاملين، وغنجي اليوم نعطيهم لك في هذا الفيديو. نتمنى يعجبوكم ونتمنى تطبقوهم وديروهم. يجيكم بمقشر ديال القهوه اللي كلشي كيعرف القهوه، المنافع ديالها مقشر مزيان. كاع لي ماسك كاع لي كوماج اكثريه كديروهم من القهوه. كنديروا هنايا شويه القهوه. انا عندي درت نيت لوجهي وليدي ورجليا. كناخدو معلقه ديال جوز الهند جامده، واحد الدقيقه. بعد ما خلطتها هكا تجي على هاد الشكل. كتطبقها على يديك، على وجهك، على رجليك، على البلاصه اللي بغيتي ديري بها الكوماج بالجسم ديالك. كتطبقها عليها بحركه دائريه بشويه بحال هكا دائريه، ديري واحد خمسة دقائق. ومن بعد كتغسليها بالماء دافي، وكديري اي ماسك من هادو اللي من هادو اللي حطيت. يعني هاد لي ماسك اللي حطيت عن تجربه، تخلطيهم مزيان عن تجربه. يعني الماسك يعني كتخلطيه مزيان وكتزيدي معاه اي زيت بغيتي. انا ندير معاه زيت الورد. زيت الورد زوينه، مرطب ومبيض. انا بعد زيت الورد كندهنها ليدي، كندهنها رجليا، كندهنها اي بلاصه تبغي ترطبيها تبيضيها وترطبيها كدهنيها. كيكون على هذا الشكل كدهني. وملي كدهني يمكن لك تخليه واحد 2 دقائق 3 دقائق ومن بعد تغسليه. ماسك ومقشر في نفس الوقت. عندي هنايا معلقه ديال الشاي الاخضر، نزيدو عليها معلقه ديال الزبادي، نخلطوها مزيان. هذا مقشر مرطب حيت فيه دانون وفي نفس الوقت ماسك. يعني ممكن تطبقيه على وجهك وتقومي بحركه دائريه ومن بعد تخليه شويه في وجهك واحد 5 دقائق وتغسليه. يعني هذا البشره مختلطه والبشره الجافه. تخلطيها هكا حتى يتجانسوا مع بعضياتهم. وكتطبقيه على وجهك. هنايا ماسك ديال الرز غنخلطو معاه الالوفيرا، معلقه ديال الالوفيرا. الالوفيرا مفعول ديالها زوين للوجه وباينه هما كدار الوجه حتى للشعر حتى للكور حتى للجسم. مرطب هي زوين. الرز راه معروف، الرز راه مبيض. الشينوا اكثريه راه غير الرز الوصفات ديالهم الا جيتي تشوفي الرز اكثريه كيديروه في جميع الوصفات ديالهم.
هاد الماسك شفتو يعني في واحد البلاصه واحد الكوريه كانت ديرو، ومني وليت كنديرو صافي مبقيتش انا اصلا كنستغنى على روز ولا رويفيرا وشي ماسكات اخرين راه درتهم معكم. انا كاع لي ماسكات اللي وريتكم واللي خلطت معكم واللي شاركتهم معكم كنديرهم ما كنستغناش عليهم، يعني كل مره كندير ماسك، كل يومين 3 ايام ماسك غوماج خلطات ديال الجسم. غنشارك معكم شحال من خلطه وشحال من ترطيب ديال الجسم. بعد ما كديريه تخلطيه بحال ما كتجانس مع بعضياتهم، تخليه نص ساعه حتى ل20 دقيقه. من بعد كتغسلي وجهك بالماء دافي وترطبيه باي مرطب عندك. ضروري ترطبي وجهك عاد تتنعسي بالليل باش وجهك يكون مرتاح. وضروري عاوتاني ترطبي تحت عينيك، وإلا كان عندكم زيت الخروع ضروري ديريه طبقيه على جفارك وعلى حتى حجبانك، كيقوي الجفار وكيقوي حتى الحجبان. زوين بزاف زيت الخروع. ومعكم ماسك اخر قطرات تاع الحامض، خلطه هاد الكماج ديال الجسم زوين. كنزيدو معاه زيت العود كيولي على هاد الشكل. على هاد الشكل من تما غادي تغسلي يديك مزيان ولا رجليك ولا الجسم ديالك كامل، البلاصه اللي بغيتي ديري ليها الكماج. ومن بعد كطبقيه على البلايص رجليك ويديك والبلايص اللي بغيتي ديري ليهم، وكتحركيهم بحركات دائريه وكتخليهم لمده 10 دقائق. من بعد كتغسليهم، دير ليهم واحد المعلقه تاع كريم ديال كليسوليد اللي هو هذا. تخلطيهم هكا بهذا الشكل، تولي على شكل كريم. كتقومي به مزيان. هاد الكماج زوين كدار في الحمام، يعني ملي تكوني المسام ديالك زعما سخونه في الحمام والمسام ديالك مفتوحين كتقومي به طبقيه على لحمك ولا يديك. تمشي على هاد الشكل. كان معكم هنايا هاد الموزه البنانه مزيان بحال ما هكا. كنزيدو لها معلقه ديال الدقيق، كنخلطو. هاد الماسك زوين للبشره الدهنيه والجافه، حيت الموزه كترطب لينا كتيدم لينا البشره، كتخليهاش ناشفه. كنزيدو عليها زيت اللوز الحلو
بالنسبه لهاد الوصفات كاملين اللي حضرت معكم دابا، هادو كاملين كنديرهم يعني عن تجربه. نتمنى غير ديروهم وتطبقوهم وتداوموا على الوصفات، حيت الواحد دابا جالس في الدار مع رمضان وداكشي، ما فيها باس تاخذوا واحد ساعه من الوقت ديالكم من النهار كامل وتطبقوا فيه لي ماسك ديالكم وتعتنوا بالبشره ديالكم. من هكا كيولي على هذا الشكل، كتطبقيه على البشره ديالك واحد 20 دقيقه وكتغسليه بالماء بارد، ومن بعد كتنشفيه وكديري اي مرطب للوجه يا نيفيا. انا كندير حتى هذا زوين، هذا زوين، وهذا ديال ايفورشي حتى هما زوينين. وهادو وتحت العين كندير زيت الخروع، ولا في الوجه ديالي كندير زيت الاركان. بالنسبه لزيت الاركان مزيان للبشره، اي بشره يعني البشره حساسه والبشره مختلطه والبشره الدهنيه، زيت الاركان مفتح ومرطب مزيان للوجه. وهذا تا هو زيت الاركان اللي فيه الزعفران الحر، تا هو كنديرو. كندير زيت اللوز، كندير زيت الشوكي، كاع الزيوت كنرطب بهم وجهي كنديرهم. زيت البابونج حتى هي زوينه. الزيوت كاملين مخصهمش يخطاوكم، خص اي بنت تكون عندها هاد الزيوت اللي زوينين اللي يترطب الوجه. واهم حاجه تا زيت الكوكو، زيت الكوكو زوين الوجه بزاف، زوين الوجه، زوين للشعر، زوين للجسم، زوين اي منطقه في الجسم ديالك مزيان ليها زيت الكوكو. نتمنى يعجبكم الوصفات ديالي، الوصفات اخرين ان شاء الله. انا معلقه ديال الاخضر، معلقه ديال النشا، كتخلطوهم بالماء برد. هذا ماسك كيفتح البشره وكيحيد الاثار ديال الحبوب والبقع السوداء، حتى هي كيحيدها، تحيد البقع السوداء. ديروا شويه د الماء برد تيتشكل لكم على شكل كريمي، طبقيه على وجهك. يجي على هذا الشكل هذا كريم. هذا كديريه 3 مرات في السيمانه. هذا البشره الدهنيه والبشره الجافه، تبقيه على وجهك 30 دقيقه ومن بعد كتغسليه. هذا كيبغي المداومه، كيحيد البقع اللي كتكون في الوجه وحتى الاسمرار ديال الشمس واثار الحبوب. ديال الاخضر زوين والنشا كيبيض، الماور تا هو زوين. نتمنى هاد لي ماسك اللي كنعطيكم تطبقوهم وديروهم، النتيجه ديالهم زوينين غير المداومه، وان شاء الله غادي تعطيكم النتيجه اللي بغيتو ترضيكم في وجهكم. هذا ماسك ديال الشعر الجاف والمتضرر من الصباغه ومن حتى السشوار. عندنا هنايا بيضه وجوج معالق تاع زيت العود، نص حامضه معصوره وافوكادو. كنجيبو خلاط كنخلطو المكونات كاملين. نسيت ما قلتش لكم العسل حتى هو معلقه تاع العسل، كنرميو عليها نص حامضه، ترميو عليها بيضه، جوج معالق تاع الزيت، كنخلطو هاد المكونات كاملين
كتخليهم على الشعر مدة ساعة حتى قد ما قديتي يمكن لك تخليهم في شعرك. كتبداي من الاطراف وكديريه على شكل بحال كديري الكيراتين لشعرك، كتبداي تملسي به، من بعد كتغسلي شعرك بالشامبو اللي كديري وحتى البلسم ديالو. كتزيدي معاهم واحد شويه الماء باش يطحلك شويه، باش يطحلك مزيان. كنزيدو عليهم هنايا واحد نص كاس تاع الماء باش يتخلط. كنخلطوه ونرجع معكم. بعد ما خلطناه تيجي على هذا الشكل كنديروه في شي اناء. كيجي على شكل كريم كطبقوه على الشعر. هذا زوين للشعر التالف والمتضرر واللي فيه السشوار بزاف والصباغ. كنخليوه كيف قلت لكم نص ساعه حتى لساعه، المده اللي قدرتوا تخليوه في شعركم خليوها، يعني هو مزيان للشعر. نتمنى يعجبكم الفيديو ديروه، انا بعدا غادي نديروه حيت هو اللي كندير انا ما تنستغناش عليه. يلا نهاركم مبروك بسلامه. ما تنساوش تابوناو في القناه ديالي وديروا زر الجرس وتبارطاجيو الفيديو ماكسيموم مع اصحابكم كاملين باش يدار الفيديو ديالي مزيان. نتمنى لكم نهار مبروك. السلام عليكم. هذا ماسك، جيتكم ماسك ديال تفتيح اليدين، مكونات بسيطه والنتيجه ديالها من اول استعمال كيبان لكم الفرق ديالكم. معلقه ديال النشا، معلقه ديال الزبادي، نص حامضه، معلقه ديال زيت العود، انا هنا ما عبرتش بالمعلقه، عيني ميزاني، ولكن معلقه. كتخلطي المكونات هكا. بعد ما كتقشري يديك بقهوه ولا اي مقشر، راه حطيتهم لكم، يمكن لكم ديروا اي مقشر. كيجي على هذا الشكل كتطبقوه على يديكم، كتخليه حتى ينشف ماكسيموم 30 دقيقه نص ساعه. من بعد كتغسلوه وكترطبوا يديكم باي مرطب كتستعملوه. هاد الوصفه كتستعملوها من 3 مرات في السيمانه حتى 4، كتعطي نتيجه زوينه. من اول استعمال كديريها كتعطي النتيجه ديالو، يعني كتشوفيها من اول استعمال كديريه وتحيديه كتلقاي الفرق بين قبل ومن بعد. الفيديو هذا الماسك كيحيد اثار الشمس والبقع الداكنه، حتى هو اللي فيه الشاي الاخضر، العسل ودهن المسوس والروز. كنخلطو اتاي هنايا ساشيه صغيره، كنزيدو عليها معلقه تاع الروز، معلقه ديال الزبادي. هذا كيفتح البشره كيحيد البقع الداكنه. العسل، كنخلطوا المكونات على هذا الشكل
هذا مقشر وفي نفس الوقت ماسك. كتقومي به وجهك مدة ديال 5 دقائق أو 3 دقائق، كتخليه شويه ومن بعد كتغسليه، كديري اي ماسك كتستعملي. انا خليت معكم لي ماسك، يعني اي وحده اي ماسك كيولف بليها البشره ديالها يمكن لها ديرو. بهذا الماسك كيعالج جميع انواع البشره، جميع مشاكل ديال جميع انواع البشره، زعما مشاكل ديال كاع البشرات ديال اللي كيكونوا كيعالجهم. ماسك زوين، كناخذوا معلقه ديال النيدو. هذا كيصلح لجميع انواع البشره. معلقه ديال الحمص مطحون، معلقه ديال الكركم، معلقه ديال الزبادي. تلاحظوا اي خلطه كندير انا ضروري كندير الزبادي حيت مرطب وزوين. حط شويه ديال العسل، كنخلطوا المكونات هكا. هذا ممكن لكم تطبقوا على وجهكم على يديكم. هذا مرة كنديروا على يدي، مرة كنديروا على وجهي، ولا درتو زعما الكونتيتي ديالو تكون زايده كندهن وجهي وعنقي كنديرو، وكندير مع يدي حتى هما. هذا رمضان هذا واحد نيت كيجلس في الصباح العشيه من ورا الصلاه، يعني ما فيق ما يدير، تيقول اللهم نعتني بالبشره ديالو. لي ماسك طبيعيين، نخلطو على الشكل، كتطبقيه على وجهك مده 15 دقيقه ولا على يديك، ومن بعد كتغسليه. هذا مقشر ديال القهوه زوين للوجه، تنديرو قهوه معلقه ديال القهوه، مقشر للجسم وحتى الوجه، يعني ممكن لك ديري لوجهك وممكن ديري للجسم ديالك. عندي هنايا قهوه، عندي معلقه ديال النشا، عندي صفر بيضه. كنخلطوهم كيصبح لينا بحال العجين. كنزيدو عليه زيت العود، صحيه، كيولي بحال مع الشكل. كتقومي به بحركه دائريه بشويه، ومن بعد كتخليه واحد 2 دقائق حتى 3 دقائق في الجسم ديالك ولا في وجهك فيما درتي به الكوماج. ومن بعد كتغسليه. ملي كتغسليه كتطبقي شي ماسك اللي كديري، اما الروز اما الشوفان، يا اما الدقيق والحمص، اما الكركم ودانون السوس، يا اما النيله ودانون السوس. يعني كاينين ماسكات بزاف لجميع انواع البشره، ابار زعما تكون بشره حساسه اللي ما تزعميش ديري ليها، بحال دانون بحال الروز بحال الشوفان بحال الكركم، يعني ما غاديش يضروا لك البشره ديالك، غير زعما غير ديريهم. يعني هما طبيعيين وما فيهمش شي مواد اللي تخاف منهم، بحال النشا للبشره الحساسه ما ديروش، بحال التاتاي ديال الشاي الاخضر البشره الحساسه ما ديروش، الحامض البشره الحساسه حتى هي ما ديروش. كاينين الماسكات اللي تقدر ديرهم، كاين الماسكات اللي ما ديرهمش، يعني بحال الروز والحمص والكركم والشوفان والدقيق،
حتى هو، واللوز حتى هما يمكن لهم ديرهم، يعني ماس فيهم ماسكات زوينين اللي تخلطي معاهم الزبادي وتخلطي معاهم شي كريم كديريه لوجهك، ولا ديري معاهم الماء ورد، ولا ديري العسل، ولا ديري شي زيت اللوز، ولا زيت جوز الهند، ولا الالوي فيرا. يعني هما كاينين بزاف ديال لي ماسك، وكاينين بزاف اللي تخلطي معاهم وما تخافي من نديروا لك لوجهك والو، غير زعمي وديري لي ماسك. وان شاء الله يعجبوكم هاد لي ماسك اللي كندير لكم وتجربوهم. نتمنى نفيدكم، ما كيف ما انايا فادوني الناس وتنفيد حتى انا الناس. يعني علاش لا؟ يعني الماسك اللي كنعرف نجي نشاركهم معكم، وحتى نتوما الا كان عندكم شي ماسكات يعني انا نكون ما عارفاهمش، يمكن لكم تحطوهم لي في التعاليق وغادي نقراهم ونديرهم معكم ان شاء الله. هذا ماسك اللي بشرتها حساسه والدهنيه ما ديروش. هذا ديروا اللي بشرتها مختلطه ما حساسه ما حتى شي حاجه. هذه كوي، شويه ديال الكيوي هنايا قطعته، حيدت منه دوك الزريعه ديالو الكحله، حيدتها منه. كنزيد عليه هنايا العسل، كنزيد عليه معلقه ديال النيدو، نخلط. كنزيد عليه هنايا معلقه ديال دار المسوس، كنخلط هاد الماسك هكا. هذا زوين للبشره اللي مختلطه، يعني اللي ناشفه واللي جافه. يعني الكيوي فيه شي اكسيدون يعني اللي بشرتها حساسه وداكشي ما يوالمهاش، يدير لها شي احمرار، ينوض لها شي حاجه، يعني ما ديروش. هذا اللي بشرتها جافه مختلطه اللي ديرو تتخليه واحد 10 دقائق في وجهك، ومن بعد كتغسليه. كينقي الوجه من الداخل، كيحيد لك كاع الشوائب اللي كيكونوا في الوجه، كاع ديك الاشعه ديال الشمس اللي كتشد لك في وجهك بالنهار وكيكون الصهد. كتجي للدار كتبغي ديري شي حاجه لوجهك بارده، ونيت اين فوا كتحيديها كتعطيك ليفي ديال وجهك، كتبان لك الفرق بين قبل ومن بعد. هذا الماسك زوين بالنسبه للي كتخرج خدامه وتجي، يعني وكيكون الشمس بزاف، يعني الوجه ديالها صافي كيتضرر بزاف من الشمس داكشي، كتبغي شي حاجه اللي تبردو. يعني دير الماسك 10 دقائق وتغسلو، كترتاح لابو ديالها وكتبان نقيه، يعني كيبان الفرق قبل ومن بعد.
ماسك البشره المختلطه كنديرو فيه معلقه ديال النيدو، معلقه ديال القهوه، معلقه ديال الزبادي، كنزيدو عليهم 2 قطرات ديال الفيتامين او، 2 قطرات يعني ماشي بزاف، 2 قطيرات صافي هو مجهد. جوج قطرات كافيين باش يعطيو نتيجه زوينه للوجه ويعطيو الفيتامين. يعني ماشي تكثروا حيت الفيتامين راه مجهد على البشره، هذا البشره المختلطه كديريه على وجهك ماسك، ومني كتبغي تحيدي بحال الكوماج كتبداي تفركي فيه بشويه حتى كيتحيد، وكتغسلي وجهك بالماء دافي وكترشيه بالماء ورد وكترطبي باي مرطب، ضروري من الترطيب. يعني ديري لي ماسك وما ترطبيش بالليل وما ديريش شي زيت ارغان لوجهك ولا شي مرطب ولا دوكا ديال الصيغن ديال عينيك لتحت، دير لهم شي قهوه نيت مع زيت الكوكو كتخلطيهم وكديرهم في الثلاجه تيبردوا في الفريغو وكتحطيهم من تحت عينيك واحد المده ديال 15 دقيقه حتى هما زوينين. وحتى هذا راه يمكن لك تطبقيه حتى تحت عينيك، يعني راه فيه القهوه ونيدو يعني والزبادي، يعني ضروري ما غادي يدير لك والو. هذا تديريه 3 مرات في السيمانه، كتخليه مده ديال 15 دقيقه في وجهك، ومن بعد كتحيديه على شكل كوماج، كتفركي وجهك بشويه بحركات دائريه حتى تحيد، وكتغسلي وجهك بالماء دافي وكترطبيه كيف قلت لك بصحه وراحه. الماسك اخر ان شاء الله. هذا ماسك لجميع انواع البشره. هنا معلقه ديال الحمص كنزيدو عليها فيتامين سي، كنزيدو عليها 2 نقيطات ديال فيتامين سي، نضيف عليها واحد نص معلقه هكا ديال الالوفيرا. هاد الالوفيرا ماشي اللي كتباع من المكياج، هذه خديتها من بارا فارماسي، يعني باش حتى سكرينيها زوينه للوجه. يعني كتكون في عند ماني المكياج، ولكن كتكون ماشي دوريجين، يعني ماشي الفري،
لما ملي ما كتلقايش نيت الفري كضطري تاخديها، لما كتقولي ناخدها من الفارماسيين مضمونه زوينه، ولا ناخد هذيك اللي ما كتكونش مزيانه ما تعطيك حتى شي نتيجه في وجهك ولا في الجسم ديالك ولا حتى شي حاجه. خلط معاه الماء ورد. هاد الماسك كديريه 2 مرات في السيمانه، كطبقيه على وجهك كامل على العنق ديالك، كتخليه مده ديال 15 دقيقه حتى 20 دقيقه. من بعد كتغسليه بالماء دافي وجهك كيف اي ماسك كتشد. هذا ماسك زوين بالنسبه للشعر، كنديرو هنايا بحال الكيراتين. اون فوا كديريه في شعرك كتغسليه كتنشفي شعرك غير بالسشوار، ماشي كتجبديه غير كتنشفيه هكا من الماء. زوين بزاف. لا ولا بالنسبه حتى لافوكا راني حطيته لكم قبل. هنا كديري معلقه ديال مايونيز مع صفر بيضه مع معلقه ديال الزبادي. انا الزبادي في الوجه، الزبادي في الشعر هو زوين للجميع لاي بلاصه الجسم، راه الزبادي زوين ما عنده حتى شي ضرر. معلقه تاع جوز الهند، زنيت نزيد شويه، كنخلطوا هاد المكونات كاملين. كتخلط هاد المكونات هكا تخلطيهم مزيان وكتطبقيهم على شعرك بحركه اللي تجبدي بها الصغبه من الفوق للتحت. يعني بداي ديري الاطراف وعاد ديري الفوق وبداي تجبدي صغبه بحال اللي كديري كيراتين. هذا كيراتين طبيعي يعني ما فيهش شي مواد حافظه ديال اللي غضر لك الصغبه. البيض زوين، مايونيز، جوز الهند، الزبادي ديال دانون حتى هو زوين. كتخلطيه هكا. هذا الماسك كديريه مره في الاسبوع، كتخليه ساعتين في شعرك وكتغسليه. بهذا الشكل كدي تغطي شعرك بداك بلاستيكي داك ديال الشعر، غطاء بلاستيكي، وكديري الزيف منفوخ منه كتخليه ساعتين وكتغسليه بصحه وراحه. يعني فوق كتغسليه كديري شامبان ديالك والبلسم ديالو وكتنشفيه بالسشوار غير تنشف هكا باش ما يبقاش فازق صافي. وكتمشطيه راه باين الا كان عندك شي سيروم كديريه لشعرك غادي ديريه.
بصحة وراحة. مع هاد المقشر هذا زوين للبشرة للجسم اكثريه، كنديرو للجسم ديالي عاد على كل حسب الكونتيتي اللي بغيتو ديرو. كديري السكر، كديري شويه ديال العسل. هذا بالنسبه لديك الجلد الاباز اللي تيكون ملي ديري المستحسنه. كيبقى لك واحد الحبيبات في رجليك ولا في يديك. هذا مزيان ليهم. ديري معلقه ديال جوز الهند، العود راه مرطب. تخلطي بالنسبه ملي كتخلطي بحال هادشي كيجيك على هاد الشكل كريم بحال هكا. كتقومي به ببلاصه رجليك ولا يديك بحركه دائريه مده 5 دقائق. كتبقاي تكومي غير بشويه بلطف، يعني باش ما تجرحيش لابو ديالك، حيت السكر واخا كيكره شويه الحبيبات ديالو قاصحين شويه. كتبقاي غير ديري بشويه بحركه دائريه، كتقومي هكا 5 دقائق. من بعد كتشللي، من بعد كديري الصابون بلدي باش كتعاودي تحكيه وكتحيدي كاع الاوساخ ديالك. لكم هذا الماسك ديال اي منطقه كحله عندكم في الرجلين، في الكوع، تحت الابط، في اي بلاصه السواد فيها يمكن لكم تستعملوهم. عندي هنا معلقه ديال الكركم نوع جيد، يعني ماشي ديال الماكله. هنايا معلقه تاع النشا، وهنا معلقه ديال بيكربونات الصوديوم، وهنايا نص حامضه غادي نقطرو نيت منها الخليط، واللي بقى غادي هو اللي نيت غنفركو به. كناخذوهم نخلطو هكا. هذا بالاستعمال الاول كيبان لك الفرق. من بعد ما كديريه كتخليه واحد 10 دقائق، عاد تبداي تشدي الليمون الحامض وتبقاي تدوري به.
بعد ما تخلط هكا كيجيك على هذا الشكل هذا. كديريه في البلاصه اللي عندك فيها السواد وكتخليه واحد 10 دقائق باش يبدا ينشف، وتتشديه نص حامضه كتبقاه في الخليط، وكتبقاي تفركي البلاصه اللي عندك فيها الكحوليه على حركات دائريه بحال هكا حتى كيتكون مزيان، وكتغسليه ومن بعد كتنشفي البلاصه. هذا ماسك نتاع الرز والعسل والالوفيرا. هذا ماسك كنستعملو انا تقريبا يوميا، ديال الرز والالوفيرا والعسل، كنزيد عليه حتى شويه زبادي وشويه قطيره ديال اي زيت بغيتي، زيت اللوز ولا زيت ارغان، حتى هما زوينين للوجه. كناخدو معلقه هنايا نتاع الالوفيرا، ناخدو شويه العسل، كنديرو معلقه ديال الزبادي، زيت اللوز، هاد الماسك كتطبقيه انا كنديرو كل نهار كل وحده وشنو بغات 3 ايام 4 ايام في السيمانه، كتخليه حتى كينشف وكتغسليه بالماء دافي وتنشفي وجهك وترشي عليك الماء ورد، ديري اي مورد طيب، تخليه مده ديال ينشف ولا 30. انا كنخليه نص ساعه، كل وحده تشوف على البشره ديالها على شحال كينشف الماسك، حيت كل وحده والبشره ديالها. كنتمنى يعجبكم لي ماسك اللي حطيت لكم اليوم، وكنشكركم بزاف المتابعه ديالكم وعلى الدعم ديالكم. ما تنساوش تابوناو في القناه ديالي جنات شهد، وتبارطاجيو الماكسيموم ديال الفيديو للناس اللي كتعرفوا، باش نزيد انا نتشجع ونحط لكم وصفات اخرين اكثر. ونتمنى لكم رمضان كريم، عفوا، الله يعاونكم بالصحه والراحه. لي ماسك.